Bon, كيما قلت لكم طحنا مع équipe وين كانت bien préparée وعندهم déjà championnat تاع ال mini-foot وكاع. حنا هذه هي ال participation ديالنا الاولى، ما عندناش même pas championnat تاع ال mini-football في الجزائر. Déjà كاين دخلنا نلعبوا، كاين des règles وين ما كناش على بالنا بهم. Mais bon, ماشي هذه هي l'histoire. L'histoire, c'est que كاين des pages راهم يبارطاجيو n'importe quoi ويهضروا n'importe quoi، وكاين عباد شغل يتبعوا برك. واش تقول لهم؟ هايا نروحوا à droite، نروحوا à droite، هايا نروحوا à gauche، نروحوا à gauche، n'importe quoi. لازم الواحد كي يشوف حاجه يتاكد منها قبل ما يبدا يهضر ولا يسب في الناس. وهاي لك la vidéo تاع les buts تاع الماتش وتقدروا تكونفيرمي وحدكم. Much stronger than what I thought they would be. They're going to Bon, انا jamais نريبوندي les critiques ولا n'importe. تهضروا واش تحبوا ولا ديروا واش تحبوا، normal، مانيش كاع سامع. Mais كاين عفايس من داك وين.